يعني بالعكس نبدا مرتاح خاطر قاعد نخدموا مع ال staff اللي معانا الكل، قاعدين نخدموا في خدمة محترمه في الظروف الموجوده، باللاعبين الموجودين، بالوضعيه نتاع النادي. بالعكس معناتها عندنا برشا لاعبين قاعدين يتطوروا و surtout الشبان منهم معناتها وقدموا مقابلات محترمه. اما تجي مقابله كما قلت الواقع نتاع الميدان، ظهر المنافس كان خير منا على جميع المستويات، هو في niveau حتى اعلى من هكا، وفي جمعية معناتها تبدا امورها مريقله وعندها effectif كبير واختيارات كبيرة كيما السيتي كيما البارسا، كي تعمل ماتش خايب مع فريق خير منها تخسر. معناتها هذا واقع الكورة. اللي يحب يلوج على حوايج اخرين يعني ما يلوجش على حوايج اخرين. معناتها بالعكس كان فما زاد اغلاط ما نعرفش تكتيكية ولا نتحمل مسؤوليتي وما عندي حتى اقلاق. اما اربع مقابلات فيهم 12 نقطه، زوز فرق اللي قدامنا عندهم 3 points، معناتها علامات تنجم تكون مادام فما معناتها enjeu لازمنا نلعبوا عليه وندافعوا عليه بكل ما اوتينا من جهد. وكل مقابله راهي عندها خصوصياتها وظروفها. معناتها بالعكس مازلنا في اللعبه، مازالوا 4 ماتش باش ندافعوا على حظوظنا لاخر.